غادي نشوفو اناليز الكور تاع اناليز 3 ومن بعد نديرو لي تي دي. وكاين ثلاثه لي شابيتر في اناليز 3. كاين بروميير شابيتر اللي هي فورميل دو تايلور، و لا دوزيام شابيتر هي ديفلوبمون لي ميتي، تروزيام شابيتر هي لي كور بارامتري. نشوفو بروميير شابيتر اللي هي فورميل دو تايلور. فورميل دو تايلور نديرو واحد بوتيت رابيل. x tend vers à x0, la fonction f de x égale f de x0. هذه مباشرة كنقولو بلي هاد f est continu au point x0. هذه الأولى. لا دوزيام، فوقاش كنقولو بلي واحد فونكسيون انها ديريفابل في واحد البوان، في حالة انه الا عندنا ليميت x tend vers x0 f de x moins f de x0 sur x moins x0 est égal f' de x0. يعني هذه limite x tend vers x0 de f de x moins f de x0 sur x moins x0 égale f' x0. هذه كنقولوا بلي f est dérivable au point x0. واحد البروبوزيسيون اللي هي سي تري امبورطون، شحال من واحد فينا ما كيركزش عليه، وانما في هذا الموديل ديال اناليز 3 غادي نشوفوها شحال من مره، اللي هي f est une fonction i dérivable au point x0 implique ان f est continu au point x0. يعني في حالة انه الا عندك واحد الفونكسيون انها ديريفابل في واحد البوان x0، راه كتعطيك بلي f est continu au x0. لا ريسيبروك اي فون، حيتاش ما نقدرش نقول له اودي الا عندي f واحد الفونكسيون انها كونتيني في واحد البوان x0 نقول له بلي انها ديريفابل في x0، ما يمكنش. نديرو واحد هادي. ثاني حاجه غادي نشوفو ديريفي سكسيسيف. شنو فيه؟ كنا ديجا شنو كنديرو ملي كنديرو الاشتقاق؟ مثلا عندي واحد الفونكسيون f de x par exemple égale 5x carré moins x moins 5x plus 1. اوكي، ملي كنديرو الاشتقاق كنا مولفين، يا اما نديرو الاشتقاق الاولى الثانيه الثالثه كنوقفو. دابا لا، في هذا الموديل غادي نشوفو يعني الاشتقاق على اوردر ان، يعني لا ديريفي على اوردر ان. المشكله باغ اكزومبل غادي نفترضوا هذا، شوفوا بروميير ديريفي ايغال 10 fois x moins 5. La dérivée seconde égale 10. La dérivée, troisième dérivée de x égale à 0. وخيلا بغيت ندير الاشتقاق الرابعة de x égale à 0 كتبقى كيما هي. الملاحظة اللي بغيت نركز عليها هنا هي هاد البروميير ديريفي سكوند 3 4. المشكل باغ اكزومبل
فوق ملي كدير لي شي كاك الوردر ان، مثلا الوردر ان، واش غادي نبقى كندير كنبقى غير ندير الشريطه شحال من مره؟ بزاف. يعني اون جينيرال، يعني الوردر، يعني لا ديريفي كدير لا اف بين قوسين. مثلا الديريفي الاولى كندير واحد هنا بين قوسين، هذه هي اف بريم. اوكي. باغ اكزومبل بغيت لا ديريفي الثانيه دو بريم ايكال هي نيت جوج بين قوسين. باغ اكزومبل بغيت لا ديريفي 5 بين قوسين، راه هذه هي. واش غادي نبقى كندير 5 شريطات؟ راه بزاف. يعني كنقتصروا، يعني بروميير دوزيام ماشي مشكل، يعني بروميير لا ديريفي سكوند في لا سكوند ماشي مشكل، يعني تقدر دير هاد الشريطات. ولكن المشكل في الوردر ان. الوردر ان كدير اف ان بين قوسين، هادي كتسابيل لا ديريفي دوردر ان دو اف سو واحد لاتيرفال. يعني راه اتونسيون، راه الا درتي لي اشتكاك ان مره، راه هذه ماشي كتعني ان اف اس ان، راه فرقوا بين الاس ولا ديريفي. راه هاد اف بين قوسين ان راه تخالف اف ان. راه كاين الفرق بين الا درتي بين قوسين، وكاين الفرق الا حيدتي القوسين. هادي كتقصد به الاس، وهادي راه كتقصد به لا ديريفي. يعني في حالة انك راكم خدامين في لا ديريفي كديريو بين قوسين، والى درتو الاس، اصلا لي فونكسيون حنا خدامين في لي فونكسيون كنديرو لا ديريفي، يعني خصنا نديرو بين قوسين هادي المشتقة وهادي لا بويسونس. هادي كتساوي اف فوا اف فوا تال اف، يعني ان فوا، يعني البرودوي دو فونكسيون اف ان فوا. غير فرقوا بيناتهم. باغ اكزومبل غادي نفترضوا واحد لا فونكسيون اف définie sur l'intervalle i dans R. Ok. هادو بحال لي بروبوزيسيون. افترضوا بروبوزيسيون. شوفوا إلا عندك لا ديريفي n بليز 1، راه في حالة أنه إلا بغيتي تقسم هاد لا ديريفي، يعني عندك ديريفي n بليس 1، شنو غادي نديرو؟ هذه هي نيت لا f ديريفي n بين قوسين بريم. هاد بريم يقدر نكتبها بهاد الطريقة ولا بحال هكا، بحال يعني f المشتقة ديال n بين قوسين 1. يعني بصفة عامة داكشي اللي كنتو كتعرفو في الأس، مثلا 5 à la puissance 2 à la puissance 5 est égal 5 à la puissance 2 fois 5. كنا كنديرو هنا في لا بويسونس، هنا كنديرو ملتيبليكاسيون. وانما دابا في لا ديريفي تاع لي فونكسيون اللي كنديرو لا ديريفي في لي فونكسيون، داك الاس كنديرو ليه لا صوم. شوفوا مثلا جيت الفونكسيون الديريفي ديالها هي ان ديريفي سكوند، يعني عندي درت لا ديريفي ان فوا ودرت بين قوسين غادي نزيد المشتقة الثانية، يعني هذه كتساوي، هذه هي جي ان بلس 2. يعني كاين الفرق، هنا كنديرو ملتيبليكاسيون، هنا كنديرو لا صوم. يعني الا راكم خدامين في الاس، داكشي اللي كنتو كتعرفو في الاس، يعني في لي بويسونس كنديرو ملتيبليكاسيون، وانما في لا ديريفي كنديرو البليس.